فرحانه بزاف بتواجدي في الافتتاح ديال المحل ديال العزيزه كافطو. كما سبق لي قلت بان بصح دابا هاد لي بيتي كوميرس كوم سا سورتو ابري لو كوفيد، حنايا بالنسبه لنا كفنانه الا كانت الماج ديالنا تقدر تعاون باش اننا نحركوا عاوتاني البلاد ديالنا من باب جديد، فبالنسبه لي غير زعما احسن حاجه نقدر نديرها هي نتواجد بحال هاد البلايص بحال عزيزه نعاون اي واحد نقدر بالماج ديالي. فوالا دونك فاش جيت دخلت المحل لقيت دي تخيك زوينين، لقيت ناس زوينين، جلبه زوينين، دونك انا بالنسبه لي كنتمنى لها كاع التوفيق ان شاء الله. القفطان المغربي هو تراث ديالنا من بين الحوايج التقاليد ديالنا اللي كيتلبسوا في المناسبات اللي العروسه ديالنا كتلبسهم، يعني بالنسبه لي كاين حتى شي حاجه ديال الهمه. فوالا مونا لي بيرسوناج ديال مونا من بين البيرسوناج اللي لعبت وكنت فرحانه بزاف وانا كنأديه، وكنت خايفه بزاف وانا كنأديه، لحقاش شي حاجه جديده على لا كارير ديالي. ما عمرني في حياتي ما اديت شي بيرسوناج اللي كينتقم او لا عنده ديجا ان كوتي ديال المال في حياته. اديته كنتمنى ان يكون اديته بطريقه جيده وقنعت الجمهور المغربي. داكشي اللي خلى الطابع اللي خلى فيا هو النجاح ديالو، الميساج اللي وصلوني من الناس، الحب اللي كنشوفه في عند الناس. وانا دابا كنخرج للزنقه كيعنقوني كيهضروا كيقول لك زعما البيرسوناج جيتي ما كان مزيان تصاوب بطريقه محترفه. فبالنسبه لي زعما هذا النجاح بالنسبه لي هو الفرحه والطابع الكبير اللي بقى عندي. كنقول لهم عيد مبارك سعيد، يدخلوا لكم ان شاء الله بالصحه والسلامه باش ما تمنيتوا، وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم والوفاء ديالكم وبزاف ديال الحب كما ديما. كنعاون الوالده شويه صافي، دونك ما عايشاش معاها، عايشه في كازا، هي عايشه في مكناس، دونك كنعاونها ندخل معاها شويه، ولكن ما كتخلينيش باسكو كنكون ضيفه، دونك ما كتخلينيش، ما كنعرفش، ما نعرفش نصاوبوا مسار زعما داكشي خصني ولا بدا نعاون، خص الوالده تكون معايا تعاونني. زعما مثلا الا كنت انا بوحدي في داري بغيت ندير هادشي ما نعرفش، خصني ولا بد نعرف نشعل العافيه، نعرف نقطع الكبده نركبها في هذاك اللعيبات باش نشوي وداكشي. فوالا دوك نعرف دي بيتي ديتاي صايب عتاري عزيز عليا محمد، علاش ما يكونش عزيز عليا؟ لا بالعكس كيعجبني غني انا اكثر، غير هو ماشي مزيان للصحه صراحه ولكن عزيز عليا. الفاف كيعجبني ولكن الا كلينا منه بزاف غنغلاضو، دونك كتاخذ شويه شويه كتذوق شويه شويه من الحاجه وصافي. كنعرف نطيب، دونك عايشه بوحديتي في زعما في الدار خصني ولا بد نطيب راسي، دونك ماشي سهله. لا كنطيب طويجنات، كنطيب ندير لي سوب، ندير لي سالاد، ندير داك لي تخيك هكا خفاف، المهم دي تخيك كنعرف كنسلك راسي في الكوزينه. فوالا قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين فبراير وتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.